شو أكلتنا اليوم؟ اليوم رح نعمل الأكل اللي كنت تحبيها وما بتملي منها. يا سلام، وهي أكلتي اللي بحبها وأنا صغيرة. نزلت البطاطا. أما شو طيبة، يسلم هالإيدين. صحة وعافية. شو عملنا أول شي ماما؟ هون قطعنا البطاطا وقليناها. شوفوا لون البطاطا هون أحلى. كيف تطلع معك هيك البطاطا لونها حلو؟ هي عنا هون نوع البطاطا خاص للقلي، في نوع تاني بيبقى فيه سكر ما بتزبط للقلي، بتجي حلوة وبتغير لونها على القلي. هلا هون عم مسلق اللحمة. شو استخدمتي لحمة ماما؟ استخدمت لحمة قطع. بتصير بلحمة مفرومة؟ بتصير، بس أنا بحب اللحمة القطع مشان أستخدم المرق بتطلع أطيب. تمام. عندي هون معلقة سمنة، بصلة مفرومة ناعمة كتير، رح أضيف شوية ثوم مهروس. عندي هون قرنين فلفل حار يعني ناشف، يعطوا نكهة للأكل كتير طيبة. رح أضيف دبس بندورة، وهلا معلقة كمان دبس فليفلة. دبس فليفلة اختياري صح؟ ايه اختيار. هلا عم نضيف مية اللحمة. قديش بتضيفي من مرق اللحمة؟ كتر شوي من مرق اللحم لأنه هاي الأكلة ما طيبة ناشفة. رح أضيف الملح، كزبرة الناشفة، فلفل أسود، كتير من الناس بيحطوا لها كزبرة خضراء، أنا ما بحب فيها الكزبرة الخضراء. هلا بضيف اللحمة واتركها تتسبك شوي. للرز بحمص الشعيرية. رز حبة قصيرة مغسول ومنقوع ربع ساعة. ملح، أنا بضيف لكل كوب رز ملعقة ملح. فلفل أسود. بسم الله، مي سخنة. ولكل كوب رز بضيف كوب ونص مي. وهلا بنبلش يغلي، بنوص وبتركه ليستوي. ذوبت معلقة طحين بمي باردة، بدي أحطها هون على المرق. بسم الله الرحمن الرحيم. يعطي قوام حلو للمرق وبيعطي كمان لون. هلا هون تسبك معنا المرق، ما شاء الله، شايفين اللون؟ بسم الله الرحمن الرحيم، ما شاء الله. بعد ما تضيف البطاطا معه قديش بتتركيها على النار؟ بتركها شي 10 دقايق. تمام. هلا هون عندي معلقة سمنة رح أضيف عليها شوية ثوم مهروس وكزبرة ناشفة. نحن بهاي الأكلة ما بنحب الكزبرة الخضراء، انتو فيكن تحطوا كزبرة خضراء، يعني كل واحد مثل ما بيحب. بسم الله الرحمن الرحيم، ما شاء الله. هلا بنضيفهم هون. بسم الله الرحمن الرحيم. والريحة كتير طيبة. نتركهم شوي بس تاخد طعم الثوم، لأنه كل شي عندي مستوي. وهيك جهز الرز ما شاء الله. وهي الرز وبحب جنبها الفلفل الأخضر. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله والريحة كتير طيبة. يلا اسكبيلي. رزات مروة يعني بيحكوا ما شاء الله، بقولوا للواحد تعا كلني. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله الريحة بتشهي. ما شاء الله. يلا دوقي وقولي لنا شو رأيك. بسم الله. نفس نكهة وطعمة أيام زمان، مثل ما كنتي تعمليها. 10 على 10، كتير طيبة. صحوات. سلم هالإيدين. جربوها على طريقتي وإن شاء الله بتعجبكم. كتير طيبة. وقلت أنا إنه في طرق كتير، بس هاي على طريقتي. تسلم إيديك.